طلع عند مين؟ هذا قريت شو عليه، انا اعطيتك المكتوب عليه اصلا. okay يا اخوان. ثواني خلي. الان شو بدي انا هون؟ رجوع للصفحة السابقة. خليك معي. رجوع للصفحة السابقة شو يسوي؟ رجوع مثلا انا هون لما سويت هون قسم التخطيط، بدي ارجع لهون يرجعني للاقسام. okay رجع. لا انا ما بدي يرجعني لا للفوق فوق، بدي يرجعني للاقسام بس. يعني هون طيب مين بيعطيني فكرة كيف نسوي؟ خلاص. ال request ID. طلع انا رحت على التخطيط، رحت على قسم الامتحانات صح؟ انا هيك بالوضعية لازم انا هسه لما اسوي click هون وين يوديني؟ يروح يصير الزر اللي فوق هذا. اي back. لا هذا نفس الموضوع يعني page back. لا. لا انا بدي يجيب لي ابوها للصفحة اللي انا فيها. شايف جيب ابوها، شايف باخذ ال request ID، شوف جيب ال parent تبعه. اذا لاحظوا هون في ال load للصفحة هاي. ها؟ string كيف كيف select star from what notes. ما البرمجية زي هيك. لا كيف؟ لا لا where هسه خليك معي. where خليك تشوف وين واقف، يروح ياخذ ال parent تاعه، sorry ال father تاعه. طيب انا بدي note ID للاشي اللي فوق يساوي اللي هو هون بدي نحكي له request dot query string dot string لمين؟ لل ID. وهون نعرف object main class cls equal new main class string equal cls data set sql virus ps. وال data set نعرفها هون بسويها using system data، وهون بنحكي له data set ps equal data set. هسه بس بدي اسأله سؤال قبل لا ابلش. if اذا ال ds tables sub 0 rows sub 0 sub to string اللي هو لمين؟ لل parent ID. ما انا بدي احكي له جيب لي ابوه هذاك. اذا كان يساوي -1، okay خلينا على شو؟ على وضعنا الطبيعي انه ال hyperlink اللي هو ال link dot navigate URL يساوي اللي هي ال default العادية. اها اللي هو اصلا محمد اللي هاي ال default العادية. طيب else خليها نفس القصة هاي بس ضيف عليها إضافات اللي هي إيش؟ علامة استفهام ID equal parent نفسها. مفهومة؟ بس تعالوا نشوف. هون مشكلنا من البداية، لذلك نعطيه try catch مشان ما يمشكلنا، لانه في حال انه ما في parent اصلا، يعني مع ذاك العملية هي كلها ايش؟ مردود علينا. okay، اذا رجعوا الصفحة الرئيسية، ما فيش صفحة رئيسية هون، وزارة التربية والتعليم. رحت انا ضغطت على وزارة التربية والتعليم، هسه بدي اروح عليها من هون. غلط، هاي ما فيها شيء صح؟ لا لا غلط. okay، بدي اشوف صاحبنا هون. okay، برجع لواحد، برجع على مزبوط هيك الاقسام. okay، ويرجعنا ل انا هون بقصد انه يرجع لل parent لفوق. ليش ما نعمل انه اذا كان ال ID request هو واحد او minus 1 بس ترجع لجوا الصفحة. yeah حلو حلو. اذا هون صح صح الزلمة محمد. خفت الله يعين اللي راح يسمع كمان شوي. false. thank you man. زي هيك صح. حلو. بس ما.